على كيلو مني حجي ايزر واحدن كوليسترول على كيلو هني حجي تناي كوليسترول مدحانيتي عززت الليل تناي ايزر جن مدحانيتي عزيزة هاللي ولاتي ناي كوليسترول انتي مقب خبلع لني انتي كتقمر لني إلى حاتيتي كمان كتملس لي كالتن سبورت جبري أما جاجبها خم عراري بقى زني عايزرجن مدحانيت عزيزنا الكلنا أسخطك أملك دحر ورحة كأن تشكت قبر لك لهتني حجس كل جزي سمعك جوه زي حاوي بطعمي دكاتها تلكا جوه زي خا حجس دخلنا بخاتكم قربتي حابري تيركبي ليه أنا هم لسلارو أنا سلزة حلف كذا قدة أتي فوسي بزي مزازة أبتبق درجة أخذ لك مالتي أوكي جن كافتي نورمال زبالكا وزي خلخ مالتي أفتني فوسي تهبك خان أو يبس أحكنا لك so that means بمقب غير كغيريو أتب لك لا مالتي أبزي حجي كمزي 18 ساعات ووتر فاستن دحر إزيا تماويت كأتويا تماويت كأتويا زات مالتي ناي ماي ጾም مالتي كلاي نغوخ تسخلخ ገለ ማይ ውዒ ለሚን ጅንጅብል ንሽት ለይ በርበረ ካያን ፔፐር ዝናህና ናይ ዓድና በርበረ ደይኮነስ እዚ ንበይኑ ተቀይሕ በርበረ ምሻሎ ንሽት ለይ ብንሽት ለይ ጀሚርኪ ንዓ ቀስ እንዳብልክ ናይ ንግሆ ትሰትያ ማለት እዩ ዳሕራይ ሽዑኡ ተኽኢልኪ ከምዚ ግሪን ጁስ is really good ስሙዚ ደይኮነስ ግሪን ጁስ ፊልተር ስለ ዝገብር ማለት እዩ ንኪድኒ ካልኣይ ካኒ እታ መግቢ ትበልዕያ ብብዝሒ ቀጠልያ ይኹን ከምዚ ሰላጣ ድዩ everything ደሎ anyway green ዘብኡ ጥራሕ ግን ጽቡቕ ጌርካ ሕጸብየ ንዕኡ ብማይ ጥራሕ ደይኮነ ንእሽቲ ለይ ቤኪንግ ሶዳ ጌርካ ማይ ጌርካ ሕጸብየ መታን 98% እንታሽሙ ክሊን ክገብረልክ ማለት እዩ ማይ ስተይ ብብዝሒ ማይ ኩሉ ነገር በቃ avoid ግብሬና ሓንሳ ኩሉ أماي أبتقوم أبحملتي أبزين طرح فوكس كبر 3 ور حابة خيد كتبلي دغنا كيد كتعق اندحر 3 ور اوكي فيتامين دي فيتامين دي 3 مسكيتو دولو خاني اوكي سبلمنت هو فيتامين دي كوي وسدن دي كي كوي يتقمني فيتامين دي اوميغا 3 تقمي Yeah, vitamin D3 with K2 alone supplement አሉ خلتي بحاده እዚኦም ክልቴን بحاده እዮም ዝኸዱ which is really good. Okay. እዚኣ እንድሕር ጌርኪ ድሕር 3 ወርሒ ኸይድ ከተመርመር እንደገና حراي اذا لبين እዚ ጾም ደኣኒ ናይ ማይ ጾም ገሌልክን ግን ኣይተረደአን ማይ ጾም ማለት በቃ ወላ ሓንቲ ነገር ኣይትበልዕኒ ማይ ጥራሕ ትሰቲ ማለት እዩ ሙሉ መዓልቱ ዋላ ምልእቲ መዓልቲ ወላ ተሓድሩ ሎ ከማን ግን መጀመርያ ክተዳ እንድሕር ኮይኑ ግና እዛ ናይ 18 ሰዓት ጾም ግበሪ ሳኻ እንታይ ካብ ንግሆ ምሽቲ ጾሚ ዳሕራይ ሽዑ ከባቢ ፋዱ ሰዓት 1 2 ገለኾን ኮሎ ትበልዕ ናይ ኣነ ሙሉ መዓልቲ ይጸውሚ ኦኬ ንዓይ ጾም ኖ ታማይ ኮ ኣደይ ተረደእት ንጸኒሕ እምበር ንዓይ ዝሙሉ መዓልቲ ጾም ኖርማሊ ይጸውም ስለ ዝኾንኩስ ቀድ ንዓይ ኖርማሊ تعرف خلها أو حجن صايمو كا مبزحتو شوربة عدستي مقبخ عن كم رز مسالي سلطة مسالي رز بدوره قالي بالعيد قمي إذا حجروا يبودوا رز على عليا كنا يبقع قلمنا بزح يكون كان حايليسي ناب عسان ناب رز ناب دورهوني يا حجي ام كملت معلت وعلكي دورهون عسان قلخ تبلع خلخ يثبت تعشمو it depends حجي خاب دحر ساعه 6 دحر كون كتبلع زي قربت ليك خبر ني تقصمي زوعلكس مليسكس تفرس يلخ مالتي اوكي حجي انت يغبري دحر كتصوم دحر كون مش تصومي شعو كت تعشمو كتقبرها لخ تبلعن كلخي بشربان دحر سوب دحر كجمر تدلخي is fine which is good كنت اسمو ودت اسمو زي بلو مالتي